ماني منيح. بعدين بقول لك. هلا اسمعني، في منافس معنا بالمناقصة، صادق كوجاباي. ايه ايه هو. بدي اياك تراقب بيته وتخبرني بأي حركة صغيرة أو كبيرة، ماشي؟ طيب ايه، منضل على تواصل. أنا آسفة يا روحي، آسفة لأني ما قدرت أحميك، سامحني. يا ربي دخيلك ما يأذوه. يا ربي دخيلك تحميه، يا الله ما إلنا غيرك، كون معه. مستعدة أفديه بروحي بس يرجع. هاد صادق كوجاباي، هو اللي خطفه، أنا متأكد، مشان المناقصة. حكيت أكثر من جهة وكلياتهم تحركوا. طمن، رح نلاقيه بأسرع وقت. وأنا عم حاول أوصل له. أنا قلت لك إنه بلا هاي المناقصة. بعرف، قلت لي أنا المسؤول. طمني، وصلت لشي؟ صورة شو؟ طيب هلا ببعت لك اياها. في شي خبر؟ بدي صورة لإله. ماشي. هدول واضحين. بعتيهم لعندي.